السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وقت ما يوصلكم الفيديو تاعي يلقاكم مهنيين في احسن الاحوال ان شاء الله. قبل ما نبداو نشوفوا الفيديو تاعنا تاع اليوم، نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة وافضل التسليم. الفيديو تاع اليوم كما راكم تشوفوا حلوة جافة des bracelets بذوق الكاوكاو، يجي اكثر من رائعة، وصفه حصريا على قناتي هذه. انايا دائما هذه الخلطة نديرها. شوفوا اللي ذوقت الكاطو هذا عندكم غادي يطلب الوصفة اكيد، لاخاطش تجي فيها واحد البنه مميزة، بنتها اكثر من رائعة، بصوالح بسيطين توجديها تقطع لك كمية معتبره، تقطع لك اكثر من حوالي، انا قطعت لي تقريب 50 حبه، ما حسبتش نيشان، المهم 50 حبه، 51 حبه هكا ولا، تجي اكثر من رائعة ما شاء الله. في وقفه توجديها، تنجمي ديريها هكا لعائلتك، تنجمي هكا تخرجيها تحميره وجه ولا، ما شاء الله. تبعوا معايا الوصفة وطريقه التحضير واكيد راح تنجحوا فيها ان شاء الله بربي. هنا كيما راكم تشوفوا في الروبو تاعي، نبداو على بركة الله. عندي كاس ماشي معمر تاع كاوكاو، déjà راني كي طحنته، كي قليته وهو دافي شوية طحنته المرة الاولى كيما راكم تشوفوا تيبدا يتعجن، لازمنا حنايا يتعجن. دوك تشوفوا هنايا درت هذاك الكاس تاع الكاوكاو تاعي اللي قلت لكم ماشي معمر كيما شفتوا في الروبو، وبديت نوزن قدامكم في الدهان الزبدة المارغرين اللي هي طرية بحرارة الغرفة عادي ما تكونش دايبه. هنايا غادي نعبر 150 غرام. هنايا بغيت نوري قدامكم بالكاس هكا باه اللي تشوف اللي ما عندهاش العبر ولا تعبر كيما راهي تشوف كيما هكا 150، هنا 152. هذيك الحاجة خفيفة ماشي حاجة. هنا نقضبوا هذاك المارغرين تاعنا الدهان ونديره فوق الكاوكاو تاعي في الروبو اللي عندي. voilà هنا لازم هذه المرحلة تاع الروبو لازم، لخاطرش تعطيكم هي اللي غادي تعطيكم واحد الذوق يجي مميز في الكاطو تاعكم، يجي ما شاء الله. قلت لكم وصفه اكثر من رائعة، الوصفة هذه حصريا على قناتي، والله غير جربوها وما راحش تندموا ان شاء الله بربي. هنا في نفس الكاس غادي نزيد نعبر الزيت كذلك 150 غرام كيما راكم تشوفوا، كاس ماشي معمر. voilà هنا 153 ماشي حاجة، مهم 150 غرام. نفس العبر الكاس تاع الدهان، نفس العبر تاع الدهان تاعنا نديروه زيت، نفرغ هذاك الزيت فوق الدهان تاعنا وفوق الكاوكاو كيما راكم تشوفوا. voilà وهنا من الاحسن كيما قلت لكم الكاوكاو يكون شوية دافي. voilà هنايا ونبدا نطحن كلشي، الخليط تاع المارغرين مع الكاوكاو ومع الزيت تاعي. voilà هنا حوالي واحد 5 دقائق ولا، مهم نحاولوا نحسوا تولي كيما la pommade، comme une pommade. voilà قلت لكم هذه المرحلة هي اللي غادي تعطي واحد الذوق ما شاء الله للكاطو تاعنا. هنا بعد اللي طحنت كلشي مع بعض كيما راكم تشوفوا، شوفوا الخليط هنا اللي تحصلنا عليه. شوفوا هنا واحد الريحة تعطي هكا تشموها ما شاء الله، ريحه اكثر من رائعة. هنا كيما راكم تشوفوا عندي 3 حبات بيض كاملين، ماشي لازم الصفار ولا باه تجينا طرية، قلت لكم هكا وتجي تذوب في الفم. هنايا زدت لها كاس تاع sucre glace. هنا ما غاديش نعبروا بالكاس، غادي تجي الحلاوة نيشان، مع من بعد غادي نديروا لها واحد الخليط هكا باه نعسلوها به، باه ندهنوها به، غادي تجي الحلاوة سوا سوا، ما هي حلوة بزاف تدقهم منا، ما هي ناقصه حلاوة، كاطو عادي يجي ما شاء الله. هنا بال fouet وتبداي تخدمي هذاك البيض تاعك مع sucre glace حوالي واحد 3 دقائق ولا هذا مكان. هنا كي تشوفوا المواد هكا تجانسوا البيض وال sucre glace، نجيبوا الخليط تاع اللي طحناه تاع الكاوكاو والزيت والدهان تاعنا كيما راكم تشوفوا، ونبدا نحط كاع الكمية تاعي فوق الخليط تاع البيض وال sucre glace. voilà déjà تاني كاني خادمه الطريقة معكم كيما هكا، mais هي بحلوه الترك تانيك اصابع بالكاوكاو. ان شاء الله بربي غادي نحط لكم الرابط في صندوق الوصف ولا في اول تعليق مثبت ان شاء الله بربي، باه تدخلوا وتشوفوا تانيك هذيك وصفه حصريا على قناتي. انا خطره على خطره نبغي ندير هكا وصفات يكونوا تاوعي انا بس من اختراعي ويجوا قلت لكم ما شاء الله. انا الوصفة كون ما تنجحش والله ما نعطيها لكم. voilà هنايا درت مغرف صغيرة تاع la vanille. voilà ونبدا نخلط في هذاك المزيج كاع تاع الدهان وتاع البيض الاول وكاع، juste قد ما يتجانس هذا مكان. voilà هنايا نوخر ال fouet ونجيب 2 مغارف تاع مايزينا. هنا المايزينا كانت عندك. ديري. ما كانش عندك هنايا مغرف كبيرة، راهي تبان لكم مغرف صغيرة، مغرف كبيرة تاع ماكله كانت عندك ديري، ما كانت عندك تنجمي تستغناي عليها. قلت لكم الكاطو يجي يدوب في الفم، قبل ما توصليه لفمك يدوب، يجي ما شاء الله. voilà هنا نبدا تانيك بالكمية تاع الفرينة، ما نقولكمش الكمية تاع الفرينة، دوك نوريكم القوام تاع الكاطو تاعي اللي راني باغية نتحصل عليه. voilà هنايا نبدا ندير هذيك الكيس تاع الخميره تاعي، عندنا واحد كيس خميره من وزن 10 غرام. هكا نزيد نكمل بالفرينه، نلم بالفرينه تنتحصل على عجينه تكون طرية طرية. هنايا تكون شوية زايدة في الطراوه، لاخاطش غادي نخدموها في ال moule تاع سيليكون. mais لا كانتي غادي ديرها des boules ولا صبيعات زيدينها شوية على هذا العبر اللي غادي نوريه لك دروك. voilà لاخاطش كي تكون طرية طرية فايت الحد غادي تنفتح لنا في ال plat، بصح كي تكون في ال moule تاع السيليكون لا، غادي ال moule تاع السيليكون يلمها. شوفوا هنا الخليط كي تحصلنا عليه تاع العجينة تاعي يكون طري، mais ما تلصقش في اليدين كيما راكم تشوفوا. voilà قلت لكم لكم باغيين ديروها كتشكلوها شكل داخل بدون مشي في ال moule تاع السيليكون، زيدوا راخروها على هذا العبر. هنايا بديت نوزن حوالي واحد 50 غرام 60 غرام حساب ال moule تاعك. انا هذا ال moule تاعي عبرت حسابه هكا، انتيا قلت لكم عبروا حساب ال moule اللي غادي تخدموا فيه. انا عندي هذا ال moule تاع السيليكون كيما هكا، غادي نديرها des bracelets يجوا الشكل تاعهم متحوف. voilà هنايا درت كيما هكا على شكل حربوش، ومن بعد عيبه يساعدني، ومن بعد نحطه في ال moule تاع السيليكون ونبدا نضغط كيما هكا. voilà هنا نحاولوا نسقموا كاع الحواف ونديروا هذاك الشكل lisse من الفوق باه كي نطيبوا كاع تجي الشكل تاعها شباب. voilà هنا تاني كنصيحه لكم، بغيتو ما ديروهاش كيما هكا des bracelets، ديروها في اي moule تنجموا تستعملوها. قلت لكم انا عطيتكم الوصفة ولكم حرية الاختيار، كل وحده وتخدمها. ماشي انا نقول لكم des bracelets لازم des bracelets. انا خدمت كيما هكا وخدمت نص الحبة تاني، عندي moule داخل ovale تاني كملت به. قلت لكم انا الوصفة نعطيها لكم، و les moules اللي يكونوا عندكم تاع سيليكون اخدموا بهم، هذا مكان. voilà نبدا هكا نخدم في الحبيبات تاوعي ونحاول نسويهم مليح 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 السطح تاعهم كيما راكم تشوفوا. voilà هنا العجينة كي تكون طرية ما غاديش تغبنا في التشكيل تاعها. هنا نكمل كاع الكمية ومن بعد ندير les moules silicone. رانا عارفين درت زوج تاع les moules في البلاطو تاعي. كنصيحه لكم دائما ديروا papier cuisson تحت ال moule تاع السيليكون باه ال moule ما يقلبش هكا ال plat تاعنا تاع الحديد وينحرق يدي واحد اللون ماشي شباب. ندخلوه الفوق، ما غاديش تشد لنا الوقت بزاف، حوالي واحد 20 ل 25 دقيقة ويكون الكاطو تاعنا واجد. هنا كما راكم تشوفوا بعد يطاب الكاطو تاعي démoulيته من les moules تاعه، وبديت نوجد في الخليط تاع التزيين تاعي. هنايا باه نكلاصو، ماشي نكلاصو، باه نغمسو هذاك الحبيبة تاعنا تاع الكاطو. عندي كمية تاع ال confiture زدت لها حوالي، هنا عندنا حوالي واحد النص علبة تاع confiture، درت لها واحد زوج مغارف حتى ثلاث مغارف تاع عسل. على قلت لكم الحلاوة غادي تجي سوا الخليط تاع ال confiture مع العسل تجي هذيك هي. هنا عندي كاوكاو، شوفوا هنا كي مطحون شوية، انايا نبغيه شوية خشين، في الحق الزوج تاعي هو اللي يبغي هكا ما يبغيش مطحون رطب. هذيك هي درتها على هذا الشكل كيما راكم تشوفوا، تكون محمص مليح هكا bien doré. نغطس الحبة تاعنا كيما راكم تشوفوا. voilà انا هنايا بغيت انا نغطسها. voilà نحاول هنايا ندير كاع الفائض تاعها، ننزل كاع الفائض تاع ال confiture مع العسل ونرمدها في الكاوكاو تاعي. هنا كانت عندك كمية قليله تاع كاوكاو ولا تاع confiture، تنجمي تقضبي pinceau تاعك عادي، تقضبي بال pinceau تدهنيها كاع من الفوق مليح مليح، ومن بعد ديري لها على السطح تاعها الفوقاني، هذا مكان وتجي قلت لكم ما شاء الله. voilà هنا شوفوا الشكل اللي تحصلت عليه، يجي الشكل تاعها راقي والبنه ما عندي ما نقول لكم، بنتها مغايرة، تجي هذيك البنه تاع ال nougat تاع الكاوكاو تجي هايلة هايلة. قلت لكم والله غير جربوها. انا الوصفة دائما هكا شحال من خطره ندير وصفه من وصفه تاعي تاع تعبي انايا نديرها انايا ليا ونسيها نشوف لا خرجت شابه راني نبارطاجيها معاكم، لا ما خرجت شابه والله ما نبارطاجيها معاكم، لا خاطرش راني عارفه بلي الوحدة تغيدك هكا تتعبي تدي وصفه وتكوني دايرة فيها ثقة وتديها. تتعبي هذيك الوصفة وتخسري الصوالح وكاع وتعبك وكاع في كومبات في التالي ما تناليش. انا هذه ما نرضاها لا ليا لا لغيري. هذه هي. هنا بعد اللي كملت كاع التزيين تاع الحلوة تاعي، قضبت هنايا قلت لكم هادو الصوالح اختياريين، كل واحد ويدير كيما يبغي. ذوبت chocolat blanc عادي ودرت لها خطوط هكا من الفوق وخليتها بعد اللي نشفت. هنايا البنوته تاعي خدمت لي هاد les motifs هكا تاع بال chocolat blanc كيما راكم تشوفوا تاع الوريقي، قالت لي زيني بيهم، جا من الشكل تاعهم شباب راقي. البنه قلت لكم ما عندي ما نحكي لكم، بنه ما شاء الله روعه، ما شاء الله ما شاء الله. كيما قلت لكم تحمر في الوجه، تنجمي كاع تخرجيها هكا الكاش فرح ان شاء الله. ربي يكثر علينا الفراح ويفد علينا هذا الوباء ان شاء الله بربي، تجي ما شاء الله تجي هايلة. قلت لكم ولي دوقها عندكم اكيد راح يطلب الوصفة لاخاطرش تجي ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا تقطع لنا كمية كذلك معتبره. هنايا دائما نبغوا، انا بعدا بالنسبة ليا نبغي الكاطو اللي يقطع هكا كمية مليحة باه يشد لي ام ويامات كيما راكم تعرفوا. شوفوا هنايا الشكل تاعها. هنايا بغيت حبيبه عادية، بغيت نوري لكم الشكل تاعها زعما القوام تاعها. شوفوا الدوب الدوب الدوب، تجي حتى القلب تاعها تقولي معسل، يجي ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا هنايا عليكم هنا طرية طرية طرية، pourtant هنا راهي جديدة، وانا عارفين الكاطو كل ما يقعد كل ما يزيد يطرى. قلت لكم والله غير جربوها واكيد راح تنجحوا فيها وما تندموش ان شاء الله بربي. نتمنى ان شاء الله الوصفة تاع اليوم عجبتكم، ولا عجبتكم دائما نقول لكم حبيباتي ال partage ال partage حبيباتي، باه تكبر القناة مني، باه تكبر بيكم وليكم ان شاء الله بربي. وما بقى لي الا نقول لكم دمتم في رعاية الرحمن وسلام الله عليكم. سلام.